ما شاء الله تبارك الله. هذا التوت، شوفوا العقد ماله، بداية العقد. أول شيء تطلع زهرة طبعا نفس هذه كذي بيضة، وبعدين يعقد. لكن ما شاء الله التزهير، هذا أول تزهير لها، وهذا العقد. هذا التوت العليق الأسود، هذا نوع. عندي بعد نوعين إن شاء الله أوريكم إياها الحين، بس خلنا أوريكم صورته. هذا حاطينه بالأصيص هني علشان نحافظ عليه. ما شاء الله تبارك الله، متروس متروس كله ثمر. والله ما أدري وين راحت صورته. ما شاء الله تبارك الله. بس هذا فيه شوك. هذه صورته أوريكم إياه. هذا هو، هذا.